تخيل يمر عليك أسبوع كامل ما فيه لا شبة نار ولا حنيني ولا حتى مرقوق يدفي عظامك. انت عايش بدون سقف يحميك وبدون ملابس تدفيك ولا حتى عندك نار تحتمي فيها. بالنسبة لك اليوم المطر يعني أجواء كشتة أو فرصة تمسك فيها كوب قهوة وتسمع صوت المطر وانت مبسوط. لكن بالنسبة لأجدادك الأوائل المطر كان يعني الهلاك جايك لا محالة. وكيف تحولت قطرات المطر العذبة لأكبر كابوس مرعب واجه البشر، وكيف أجدادك استماتوا وسط الجوع والتجمد عشان تجلس أنت اليوم في بيتك الهادي والجميل. قبل آلاف السنين ما كان فيه تطبيق الأرصاد ولا تنبيهات تجيك على الجوال تقول لك بكرة تعليق دراسة أو احذر عاصفة رعدية. الإنسان البدائي كان يطلع يصطاد في يوم يشوفه مشمس وصافي، لكن فجأة الجو يقلب فوق راسه في ثواني، وأول شيء راح يواجه البرد اللي يجمد عظامك. زمان ما كان في جاكيتات أو حتى بلوفرات ضد الموية، ملابسهم كانت عبارة عن جلود حيوانات، والجلود هذه إذا نزل عليها المطر تشرب الموية شرب وتثقل بشكل لا يطاق وتلصق على الجلد، وبدل ما تدفيهم كانت تحول أجسامهم لقوالب ثلج بشرية. انخفاض حرارة الجسم هذا كان يبيد قبائل كاملة في كم ساعة بدون ما يلمسهم أي حيوان مفترس. والمشكلة الثانية يوم يغدر فيك بيتك، إذا كنت تحسب إن الكهوف كانت فنادق 5 نجوم وحل سحري فأنت غلطان تماما. السيول الجارفة كانت تحول الكهوف المنخفضة لمصايد موت، تدخل الموية وتغرق القبيلة كلها داخل. وليت إنه كذا وبس، الحيوانات المفترسة اللي هربت من المطر كانت تدخل نفس الكهوف هذه عشان تحتمي فيها. فتخيل نفسك داخل كهف ظلمة زي الكحل وموية السيل مغطيتك، ومعك فهد أو نمر يطالع فيك بابتسامة هليود ومستعد يعطيك بوسة بس عشان ينجب نفسه. لما كان المطر يستمر لأيام وأسابيع ورا بعض، هنا تبدأ المعاناة الحقيقية اللي عقلك اليوم المليان رفاهية مستحيل يستوعبها. هذه كانت معركة العيش على الحافة. مطر قوي ومستمر يعني ما في حيوانات تطلع، الطيور تختبئ والغزلان تهرب، والأرض تصير طين وزلق يستحيل تركض عليها عشان تصطاد. المطر كان معناه تقعد أيام وليالي بطنك تقرقر وتتقطع من الجوع. ولا تنسى أنك بتخسر شريان الحياة لو انطفت النار بسبب المطر والرطوبة. هذه كارثة وجودية للقبيلة. خسارة النار معناها تاكل اللحم ني، هذا إذا لقيته أصلا، معناها ظلام دامس، معناها إنك مكشوف بدون أي دفاع ضد الوحوش. غير التعب الجسدي والنفسي، النوم انسى الموضوع. تخيل تنام على أرض طينية رطبة والموية تقطر فوق راسك طوال الليل وصوت الرعد يفجر أذنك. طيب خلونا نسوي مقارنة سريعة بس عشان نستشعر النعمة العظيمة اللي احنا عايشين فيها اليوم. من ناحية الملابس، أول جلود حيوانات تثقل مع الموية وتجيب أمراض جلدية وتموتك برد. اليوم أنواع الأقمشة خفيفة وضد الموية وتدفيك. أما الأكل كان مخاطرة بالموت وركض في الوحل والنتيجة غالبا صفر. اليوم بضغطة زر في جوالك يجيك الأكل حار ومطبوخ من آخر الدنيا، ولو تأخر عليك راعي الدليفري 10 دقائق عشان المطر تنرفزت وتواصلت مع الدعم ولعنت خيره. ومن ناحية المسكن، أول كهف ممكن ينهار أو يغرق بالسيول ومليان أفاعي. اليوم بيوت خرسانية، عوازل حرارية ومكيفات تقلب لك الشتاء صيف في ثواني. زمان أجدادنا كانوا يأكلون أوراق الشجر المخلوطة بالطين، وأطفالهم يموتون من الكحة والبرد لمجرد إن المطر قرر يطول يومين زيادة. ورغم كل المعاناة البشر ما استسلموا. العذاب اللي عاش الإنسان القديم تحت المطر هو نفس السبب الأساسي اللي خلاه يخترع الحضارة. بسبب المطر والتعب الإنسان تعلم كيف يبني أول سقف من القش وجذوع الشجر، وبسبب الجوع فكر بالزراعة وبدأ يخزن الحبوب في أواني فخار عشان الرطوبة ما تعدمها بدل ما يقعد معتمد على الصيد اليومي. المشقة هذه هي اللي شكلت هندستنا المعمارية اليوم. كل تصريف أمطار تشوفها في الشارع وكل سقف فوق بيتك هو نتاج آلاف السنين من بهذلة أجدادنا ومقاومتهم للبقاء.